واه. سلام سلام حبيباتي، j'espère تكونوا bien، j'espère تكونوا بخير شيرات. Donc مرحبا بكم toujours عند magasin Glamour. Sinon شيرات، قلت لكم اليوم غادي نوريكم les promotions اللي راهم bon، دخلوا des accessoires بزاف شابين الشيرات، ما تراطوش. Donc نوريكم كاع les promotions اللي راهم disponibles، نوريكم bien sûr قلت لكم الحل المثالي باش تتهني من les taches، اللي عندها problème تاع الكنف، اللي عندها les taches في وجهها et tout. Donc مرحبا بكم حبيباتي، partagez les lives، partagez au max الشيرات، partagez partagez هكا باش نبدا معاكم ال live. شوفوا دخلوا هادو الشيرات، شوفوا كي شابين، شوفوا كي شابين الشيرات دخلوا هادو، شوفوا حبيباتي كي شابين. شاهد حبيبتي، سلام حبيباتي، partagez les lives باش نبدا معاكم، partagez. شوفوا الشيرات، اليوم غادي نوريكم les promotions، غادي نوريكم ثاني قلت لكم الحل المثالي باش تتهني من les taches، اللي عندها problème تاع les taches تروح دير les j'aime وتكثر لي les partages الشيرات. Voilà شاهد حبيبتي، شكرا شكرا حبيبتي. حبيباتي partagez les lives. شوفوا غادي نبدا لكم ب les accessoires اللي دخلوا جدد، نبدا لكم ب les promotions اللي راهم disponibles bien sûr عند magasin Glamour، وتكون راح نوريكم les lisseurs و les séchoirs اللي جبناهم جدد. Sinon حبيباتي شوفوا oui دخل هذا l'huile Johnson، ها voilà l'huile Johnson، ما كاش وحده ما تبغيهش، toute façon راه يدير 65000. ها voilà l'original راه disponible. فن ام الاء، شكرا حبيبتي، سلام. هاودا حبيباتي partagez les lives. شوفوا كاين هذا قلت لكم l'huile تاع جونسون راه يدير 65000. Sinon le stick تاع Rexona اللي سقسيتونا عليه راه عاود دخل، ها voilà في ال femme راه دخل، راه يدير 35000. شوفوا الشيرات هذا اللي ما داتهش وما شراتهش راهي مراتات toute façon، parce que c'est l'original واه prix شباب 35000. شوفوا الشيرات 35000، كاين ال femme وكاين ال homme. حبيباتي partagez les lives باش نبدا معاكم نوريكم les soins visage، نوريكم les écrans total اللي راهم disponibles، نوريكم soin visage. Voilà شوفوا الشيرات هذا قلت لكم le stick Rexona راه 35000، يا 35000 l'original. اسيا شكرا حبيبتي. شفتي sinon الشيرات كاين هذا le stick تاع Bon Choix، هذا راه يدير 23000. L'eau micellaire تاع فينوس اللي سقسيتوني عليه هذاك النهار راه عاود دخل، ها voilà راه disponible. Voilà تكونوا قعدوا معايا، تكونوا نوريكم les séchoirs، نوريكم les lisseurs، parce que دخلوا des séchoirs des lisseurs vraiment top top top، غادي يعجبوكم الشيرات. Voilà شوفوا les séchoirs و les lisseurs راهم بقوة بقوة الشيرات. Partagez les lives، voilà partagez ان شاء الله au max. قلت لكم ان شاء الله هاد la semaine كيما وعدتكم غادي ندير لكم pack عروسه، غادي تربح معايا عروسه، غادي ندير لكم pack عروسه الشيرات. Voilà شوفوا حبيباتي كاين هذا الانزو، هذا الانزو شوفوا يجي فيه زوج، يجي فيه السيشوار ويجي فيه ال lisseur. ها هذا ال pack تاع انزو يجي فيه السيشوار ويجي فيه ال lisseur ب 760000، يا هضره 760000. تكون نحل لكم نوريكم. سامية voilà. جوجو عمري والله صوتي هبل ما شاء الله، شكرا راني partagيت، شكرا حبيبتي. ورينا الكياسات اختي اللي قالوا عليهم شابين، كملوا لنا عمري غادي نعاودوا نجيبوا منهم صوالحكم top ما شاء الله، شكرا عمري. عندكم les choupettes s'il vous plaît؟ لا عمري بعد اذنك راح ننزل live في قناتي في اليوتيوب اسمها خياطة وتسوق، ما كاش مشكل عمري، ما كاش مشكل حبيبتي. شاهد partagيتك حبيبتي، مرحبا عمري. حبيباتي partagez les lives au max، قلت لكم ان شاء الله غادي يكون un pack تاع عروسه ان شاء الله، كاع فرحكم كيما مدارين فرحكم، وانتم ثاني هكا تفرحوني الشيرات بال partage، كثروا لي كثروا لي كثروا لي partage و les j'aime، كثروا لي les j'aime الشيرات. فان ام الاء شكرا عمري. Voilà شوفوا حبيباتي هذا قلت لكم يجي فيه زوج، يجي فيه السيشوار ويجي فيه ال lisseur ب 760000. Donc لي عروسه وكاع راه يتجهز هذا ال pack غادي ينفعها بالبزاف. شوفوا فيه هذا السيشوار تاع انزو هذا puissant ينشف علامة، ومع هذا ال lisseur يجبد علامة. Voilà ها voilà original انزو، شوفوا يجبد علامة علامة الشعر. جيبي لنا الاسدالات تاع les foulards حبيبتي. ان شاء الله عمري، ما كاش مشكل، ان شاء الله حبيبتي. sinon لا خاصكم les séchoirs professionnels، راه عندنا سيريوتي جاك professionnel راه يدير 6500، ها voilà. sinon دخل السيشوار سوناشي راه يدير 4800، سيشوار شيرات. voilà اللي راه يتجهز، فيه الموف، فيه ال rose، وفيه هكا ال noir. شكرا، ربي يحفظك، ما كاش مشكل حبيبتي، ها voilà، كاش مشكل اختي. voilà، sinon راه كاين promotion شابه في ال lisseur هذا كامي، كان يدير 220 mille وراه يدير 160 mille. voilà حبيباتي، تكون حالها لكم، حاليهم هذا عمري. voilà، هذا راه promotion شيرات، راه يدير 160 الف يادرا، 160 mille شيرات، يحمى علامة علامة شيرات. voilà، ها voilà، هذا راه يدير 160 mille، كان 220 mille. اسيا حبيبتي، شكرا حبيباتي، بارطاجوا لي live au max. اختي ورينا les brosses اللي تنظيف الوجه. ما كاش مشكل عمري، قعدوا معايا في ال live تكون نوريكم كاع جديد الشيرات. بارطاجوا لي، كثروا لي les j'aime. هذا la promotion 160، مليح مليح، تعرفي كي جبد علامه، جبد علامه، شعر يحمى غاية وكاع. voilà، sinon قلت لكم كاين هذا وكاين هذا الانزو، انزو ثاني كاع راهم promotion moins 20%. كيما هذا راه 5800، كان 780. voilà، قلت لكم راه كاين ثاني هذا ال lisseur تاع انزو اللي جبناه ثاني جديد، ها هذا ثاني يحمى علامة الشيرات، يخدم اللي يخدم ال ondulé. ها voilà، à base céramique وعمري. ها voilà، شوفوا الشيرات سيليمه. المهم جبنا لكم les lisseurs سيليمه سيليمه، اللي راهي تجهز غادي تفرح ان شاء الله، نفرحوكم كاع الشيرات. قولي لي اختي على البيس اللي يجيب عندكم ال H، ياك ال H يفوت؟ حط عندنا شنو نديرو باش نربحو ان شاء الله. هادي ان شاء الله هاد ال pack عروسه غادي نلونسي لكم ان شاء الله في les lives تاعي. ما عليكم غير بارطاجوا ال live تاعي، انا عروسيه باينة نربح. ما كاش مشكل عمري، بعثتك ما جبتوش على سؤالي. ça dépend حبيبتي، des fois والله يكثروا علينا les messages. نجي ندي السيشوار وال lisseur. مرحبا عمري. voilà، قلت لك ثاني شوفوا راه كاين هذا ثاني دخل جديد اللي شعرها طويل، هذا اللي شعرها طويل الشيرات سيليمه. هذا اللي راه يدير 510 mille. voilà، ها ولا حبيباتي، هذا ثاني راه يدير 510 mille. كاين ثاني هذا ال boucleur راه يدير 520 mille، ثاني تاع انزو، حاجة original شيرات. دخلت انزو هذا الغوج، ما كاش اللي ما يعرفش، ما كاش اللي ما يبغيش. يا اكدوا لي على les prix، 520 mille. voilà، راه 520 mille. شوفوا حبيباتي، الماك l'original راه عاود دخل، ها voilà، دخل هذا ودخل ثاني هذا ال professionnel راه promotion 720 mille يادرا. وكاين هذا تاع 590 ماك l'original الشيرات. الله يحفظك ويسعد روحك، شكرا عمري، الله يحفظكم. السلعة روعه على راي شتي حبيبتي، والله ان شاء الله كاع يفرحوا. voilà، قلت لكم راه كاين، وغادي ندير لكم code promo spécial تاع رايس حبيباتي، غادي ندير لكم code promo ان شاء الله. donc قعدوا معايا حبيباتي، ما عليكم غير بارطاجوا لي live، كثروا لي les j'aime هكا باش نزيد كيما نتوما تفرحوني انا فرحكم. راهم déjà الشيرات يعرفوني، كاع اللي يجوا عندي يعرفوني هنا، دائما نفرحكم. voilà، راه كاين ثاني promotion في ال kératine thérapie، راه يدير 1 مليون 250 au lieu de 1 مليون 500. هذاك تشريه رحمه. ها ولا الشيرات، هذا kératine thérapie. وين المحل؟ ورينا cosmétique، ما كاش مشكل. bon، منا les tondeuses، les séchoirs وكاع راهم disponibles. ربي ربي ربي. شوفوا حبيباتي، اللي ما يعرفناش حنا وين جايين، تكون نوري لكم وين البلاصة حبيباتي، اللي ما يعرفناش وين جايين. ما حنا جايين في مارافال، troisième périphérique، en face المحكمة العسكريه. رانا في الطريق تاع جوي، في الطريق تاع اونكس، في الطريق تاع اللوك. ها هو دي troisième périphérique. voilà، ها هو دا الاونكس، تلقوه هنا Société Générale. ها ورانا هنايا، ها هو دا magasin Glamour. voilà حبيباتي، ها هو دا magasin Glamour. المكان مارافال، troisième périphérique، en face المحكمة العسكرية. voilà، مارافال، troisième périphérique، رانا en face المحكمة العسكرية. voilà حبيباتي، تكون كمل معاكم. دوك نكمل معاكم حبيباتي كاع les promotions. قلت لكم les lisseurs راهم هبال هبال هبال، ال prix سيريما. هادو كاين تاني séchoir انزو راه يدير 480 mille شيرات، voilà l'original. دوك نروح نوريكم تاني منه les promotions. شو حبيباتي، راه كاين تاني هنايا هادو les brosses à dents تاع كولغيت راهم 15 mille. كاين les crapes هكا راهم 12 mille. كاين تاني هكا les brosses à dents راهم 15 mille شيرات. voilà، شوفوا الشيرات، راه كاين تاني من الكياسات وكاع. كاين هاد ال stick تاني تاع ليلاس راه يدير 15 mille. ها voilà، جيت البارح حسبتكم بالعين، نبلعوا الجمعة حبيبتي، دائما نبلعوا الجمعة حبيباتي. شوفوا راه كاين ثاني منا les bustiers، شوفوا شحال شابين، راهم 50 mille هادو اشانيكس سيليما، كتانهم شباب بالبزاف. voilà، شوفوا لهنايا كتانهم سيليما حبيباتي. راه كاين ثاني هادو منا اللي راهم يديروا ثاني 50 mille. شوفوا هادو سيليما ثاني كتانهم بارد علامه. voilà حبيباتي، تكون نروح نجيب لكم ثاني منا البدعيات. هادو راهم promotion شيرات. كاين هادو اللي راهم 125 mille، وكاين هاد الموديل اللي راه 100 mille. voilà، كاين اللي راهم، voilà، شوفوا حبيباتي كاع راهم promotion. voilà، شوفوا هادو منا les modèles اللي راهم باقيين. voilà، منا promotion مازال تاع لانجري جميلة مازالت. sinon حبيباتي لانجري مازال promotion، donc profitez l'occasion au max. الشيرات، العرايس اللي راهي تجهز هاك لا تقلش روحها ت profiter au max، راهم moins 20% شيرات. كاين les live راه يتقطع، كثروا لي les j'aime شيرات، راه يتقطع، كثروا لي جامات، كثروا لي les j'aime حبيباتي، live راه يتقطع، كثروا les j'aime حبيباتي. شوفوا منا ال côté تاع ال cosmétique، شوفوا راه كاين منا les gommages، راه كاين، شوفوا كاين هادو les gels nettoyants تاع لوريال، هاد les masques، surtout هذا حبيباتي، هذا بالك ما قلت لكمش عليه ولا تهيج، اللي عندها ال problème تاع هذاك الحب اللي ما يتهيج، هذا il est apaisant، genre يخفف لك كاع هذاك، يخفف لك هذيك التهيج تاع البشره، يخفف لك منه. هذا اروع ماسك الشيرات تاع لوريال. voilà، sinon حبيباتي قلت لكم دخل ها من هذا نجيبها تاع الكيراتين. اندريا دوتي تاع الكيراتين، شوف نشوف لك. سلام. voilà، normalement هذا. واه، عطيني زوج. تفضل، ها هو داك lisseur تاع 160 mille راه كاين عمري، راه disponible. وجهي راه ناشف، وري لي الحل. شوفي لو وجهك ناشف روحي ديري هاد la crème. شوفي انا هادي شيرات ما تخطينيش، c'est vrai هادي دايرين كيدز تاع بزوز، بصح ما تخطينيش هادي la crème، نموت عليها، نموت عليها في وجهي، نحسها خفيفة على الوجه، تغدي لي غاية la peau تاعي، طافي سيليما هاد la crème، surtout ال vert شيرات. شو ال vert هادي اللي وجهها ناشف يقلع لها التكشير. شفتو الشيرات كي تماكيو وجهكم يقعد هكا يتقشر لكم، من ديروا fond de teint يولي يبين لكم التكشير، روحوا ديروا هادي قبل لي تماكيو وردوا لي خبر. الشيرات اللي وجهها من تماكي يدير لها التكشير تروح تشري هادي وديرها، vraiment علامة الشيرات. هايا هذيك، شوفي لي وجهها راه ناشف وما لقاتش الحل، هادي افضل حل الشيرات. قلت لكم الشيرات، شوفوا دخلت هذا le gel nettoyant تاع لوريال Revitalift، هذا لاش مليح؟ يوحد لكم لون البشرة تاعكم، يقلع لكم التصبغات. voilà، شوفوا فيه glycolic acid، ها هذا فيه ال glycolic acid، يوحد لون البشرة اللي عندها les taches تاع الكناف، اللي عندها الحب، اللي عندها les taches تاع الحب. شوفوا اروع gel nettoyant اللي هو هذا لوريال Revitalift. شوفوا انا هادو les gels nettoyants تاع لوريال كاين écran total، كاين عندنا في، شوفوا كاين فينوس هادو، كاين لكم هذا الشيرات، vraiment vraiment يوحد لكم لون البشرة، يقلع التصبغات، يقلع لكم les taches. مهم سيليما، حاجة سيليما. هذا اللي باغي وجهها يصفى يولي وجهها هكا بلا ما تمايكي تبان شابه، تروح تغسل بهذا le gel nettoyant تاع لوريال. ميرسي عمري، ما كاش مشكل حبيبتي، قسما بالله راني live. sinon حبيباتي قلت لكم شوفوا، حبيباتي شوفوا سيليما هذا vraiment يقلع لك هكا، شو دوك les points noirs كي يقعدوا هكا خارجين، هذا من تغسلي به يروحوا كاع كاع كاع. voilà، بصح حاجة بالمطول الشيرات، ماشي تغسلي به خطره زوج تجي عندي تقولي لنا ما دار لي واحد واحد امان. حبيباتي بارطاجوا لي ال live، كثروا لي les partages، les j'aime. الشيرات نروحوا نوري لكم اللي راهي باغية وجهها تصفى، وجهها يصفى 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 يصفى، تقعد معايا وصاي. شوفوا الشيرات، اللي مازال ما تشري ال Ordinary هذا، اللي مازال ما تشريه غير تروح تشريه، مسقسينيش علاش. هذا الشيرات افضل اللي عندها problème تاع les taches، اللي عندها problème تاع الكنف، اللي عندها problème هكا تاع الحب خلي لها les traces في وجهها، تروح تشري Ordinary de glycolic acid. هذا ça coupe، partage s'il vous plaît. حبيباتي كثروا لي ال partage، كثروا لي، ديروا لي les j'aime. قلت لكم انا كي نبدا نوري لكم الصوالح الشابين كي يبدا ينقطع لي ال live، لا غالب. شوفوا الشيرات، وباش تعرفوا بلي c'est l'original تلقوه لهنايا ينحل، اللي ما تلقوهش ينحل c'est pas l'original، ما تشروهش parce que ما يدير لكم حتى efficacité. فهمتوني الشيرات؟ هادوك ما تلقوا عليه حتى efficacité. voilà، تلقوه ينحل. ها voilà، غادي نقول لكم عليه. هذا c'est un gommage chimique شيرات، باش ما يقولوا لكم لا ماشي مليح للوجه، لا يدير منا يدير منا، ما يدير والو الشيرات. هذا يصفي لكم وشكم الزهر ويصفيه. voilà، هكا باش تفهموني. هذا c'est un gommage chimique شيرات. شوفوا، باش تلقوا عليه efficacité في الاولى تروحوا surtout اللي عرسها راها قريب، اللي راهي ماهيش باغي تولي دير ماكياج في الصيف، تروح تشري هذا ديرة وترد لي خبر. toute façon تكون نوري لكم les brosses، الكياسات، كلشي تكون نوري لكم الشيرات حبيباتي. voilà، قلت لكم بلي هذا c'est un gommage chimique، تروحي ديريه la semaine الاولى، ديريه كل يوم. voilà، تروحي ديريه في ال disquette démaquillante. في ديك ال disquette démaquillante غادي تولي تلقي، تولي تشوفي هكا les points noirs، تشوفي هكا الحبيتو. sinon حبيباتي قلت لكم هكا تمسحي به وجهك في la semaine الاولى، ومن بعد تولي تنقصي، تولي ديريه نهار بنهار، يومين بنهار، بصح السيمانة الاولى دائما روحي ديريه كل يوم. voilà، sinon حبيباتي شوفوا في les sérums، راه كاين هذا le sérum تاع La Roche-Posay تاع النياسيناميد. هذا النياسيناميد لاش مليح؟ اللي عندها problème تاع la peau grasse، اللي عندها problème تاع la peau grasse تروح تشري هذا ال niacinamide، même anti-âge، يعطيك un soin repulpant و même temps ينقص l'extrait sébum، ينقص هكا الزيت هذاك اللي تخرجه la peau، ينقص الشيرات. voilà، قلت لكم هذا تاع النياسيناميد الشيرات، شا قلت لكم؟ يدير ينقص لكم l'extrait sébum. اللي عندها la peau مزيته، elle est très efficace، même يصفي لكم ثاني الوجه. voilà، كاين هذا حبيباتي les sérums تاع Ordinary، راني دايرتهم promotion 2800 au lieu de 3500 و c'est l'original الشيرات. شوفوا، تلقوه لهنايا ينحل. نوري لكم تشوفوا، يسمحوا لي الشيرات. voilà، ها voilà، تلقوه ينحل. voilà، تلقوه ينحل. اللي ما تلقوهش شباب بزاف هذا الشتي حبيبتي، il est très efficace. زعما اللي مازال ما تشريه راهي مراتي، راهي مراتي مراتي مراتي. حبيباتي قلت لكم هذا ال mandelic acid، هذا شي يدير لكم التفتيح ويدير لكم التقشير. voilà، يفتح ويقشر لكم ويدير لكم الترطيب. voilà، هادو les sérums. كاين تاع ال Caféine Solution، هذا anti-cernes، اللي عندها problème تاع les cernes، هذا Caféine Solution، هذا il est très efficace les cernes ثاني، واحد لون البشرة ويقلع التصبغات. كاين تاع salicylic acid، هادو تاع الحب. voilà، وراه كاين هذا اللي عندها problème تاع الشعر، اللي عندها القشرة في الشعر، تروح دير هذا وترد لي الخبر. هذا يجي pour le visage و pour les cheveux. ها هادي لهنايا يجي pour le visage ويجي pour les cheveux. اللي عندها problème تاع التحلية تشري هذا وترد لي خبر. voilà، نروحو نوري لكم اللي عندها problème شعرها ما راش باغي يطوال، تروح تشري هذا الشيرات. اللي عندها problème في شعرها ناشف ولا ماش باغي يطوال، تروح دير هذا avant لي تدخل la douche، كي تخرج من الدوش شعرها واو يولي يردح. voilà، وكاين هذا تاع les cheveux frisés سيليما، اللي عندها بنتها شعرها ناشف، اللي عندها هكا بنتها شعرها مباش يطوال، il est très efficace و bio naturel شيرات، naturel vraiment سيليما سيليما. voilà، تكون نروح نوريكم منه. راه عندي تاني les gels nettoyants CeraVe شيرات. voilà، هادو لهنايا راه عندي La Roche-Posay. voilà، شوفوا حبيباتي، راه عندي La Roche-Posay. Les crèmes hydratantes، كاين بزاف اللي راهم يجوا عندي يقولوا لي بالعمي ديري لنا من على les crèmes، ما كيش ديري لنا. هاني نوريت لكم. شوفوا الشيرات، راه عندي هادي دائما نحكي لكم عليها، ال Garnier la nouvelle، روعه روعه روعه. شحال le prix تاعه؟ 4900 و les sérums 2800. Voilà، شوفوا الشيرات، راه عندي les crèmes Revitalift plus 55، راه عندي Revitalift nuit وال jour، راه عندي ثاني la crème Age Perfect ساهله اللي عندهم la peau grasse، راه عندي ثاني ال Age Perfect jour et nuit، راه عندي ثاني هذه تاع l'huile extraordinaire. Voilà، شوفوا حبيباتي، هادو من les Diadermine et tout، هادو كاع اللي راهم عندي شيرات. فانا قلت لكم اللي خاصها اي حاجة تجي عندي. جبنا واحد les palettes شيرات، les palettes هبال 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 بالبزاف. قلت لكم نروح نوريهم لكم، surtout العرايس. Le prix تاع Fructis، Fructis دار 240 mille. Voilà، 240 mille. بصح حبيبتي واحد ال résultat ما نحكي لكمش، vraiment انا كنت حاقراتها، بصح نهار اللي سييتها حاجة واحدة اخرى. حنبوك. Voilà، شوفوا les palettes، les palettes هادو، شوفوا تاع الكتاب، surtout العرايس vraiment ينفعوهم ينفعوهم بطريقة ما نحكي لكم. شوفوا لهنايا فيها تاع ال fard à joues وشيرات، فيها كاع les couleurs اللي تسحقوهم، فيهم les highlighters، فيهم les bronzeurs، ال contour، فيهم كلشي كلشي كلشي. Voilà، شوفوا الشيرات شحال شابين هاد les palettes، راهم 360 mille. عرايس اللي راهم يجهزوا et tout، شوفوا les couleurs سيليما اللي فيهم، les couleurs nude et tout. Voilà، فيها les glitters، فيها les couleurs منا شابين. Voilà، sinon حبيباتي جبت لكم ثاني ال primer تاع Volume. شكون ما تبغيش ال primer؟ هذا اروع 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 primer شيرات تاع Volume، il est très très bien. Voilà، même يلصق لكم غاير fond de teint. Voilà حبيباتي، les accessoires، جبنا واحد les accessoires شيرات، راح نوريكم شوية les accessoires. شوفوا كي شابين هادو، يا عاد كي شابين الشيرات. شوفوا هادو، شوفوا حبيباتي، راه كاين تاني هكا les élastiques، كاين هادو منا، شوفوا شحال شابين. Voilà، كاين هادو تاني هكا منا، شوفوا هادو تاني حبيباتي، شوفوا كي شابين. المهم جبنا صوالح بزاف شابين هكا تاع العيد، عيد الكبير bien. شوفوا كاين هادو منا، شوفوا les crêpes، شوفوا الشيرات يا درا شحال شابين. المهم قلشناكم وصاي. شوفوا الشيرات، شوفوا شابين هاد les crêpes، راهم يديروا 25 mille. مالك روحي، شكرا الله يحفظك اختي. شوفوا الشيرات راهم 20 mille هادو. شوفوا هاد les chouchous تاني، هادو الشيرات ما يقطعوش الشعر، انا هادو نموت عليهم، ما يقطعوش الشعر، يخلو شعرك هكا مريح ما يتقطعش. شوفوا تاني هادو منا، يا درا كي شابين الشيرات هادو تاني، راهم 50 mille. يا درا حبيبتي كي شابين، toute façon راه فيهم بزاف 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 بزاف. شتا ارواحوا تشوفوا، شوفوا منا les serre-têtes، يا درا الشراكة كاين les serre-têtes شابين. شوفوا وال prix سينما 25 mille، 20 mille. شوفوا شوفوا كي شابين، surtout هادو يهبلوا يهبلوا يهبلوا. شوفوا هادو الشيرات راهم 20 mille، يا درا 20 mille كي شابين. شوفوا شوفوا حبيباتي، يا درا هادو كي شابين، شوفوا كي شابين هادو 20 mille. حبيباتي كثروا لي les j'aime، كثروا لي les j'aime الشيرات. شوفوا كي شابين هادو تاني. Voilà هادو 45. شوفي كي شابين. Voilà، sinon حبيباتي نروح نوريكم من ال cosmétique، نوريكم شوية كياسات الحمام وكاع. Voilà، voilà حبيباتي، شوفوا هادو من ال côté تاع الكاسات وكاع. شوفوا هادو منا، كاين تاني هادو كشابين. شوفوا شوفوا هادو تاني ما شاء الله. شكرا حبيبتي الله يحفظكم الشيرات. شوفوا هاد les brosses يا دراك شابين. voilà حبيباتي، انا نخليكم الشيرات، نقول لكم مرحبا بكم ان شاء الله. قلت لكم بلي ان شاء الله غادي نفرحكم، ندير لكم pack تاع عروسه هبال هبال هبال. كثروا لي les partages، ان شاء الله كاع تفرحوا معايا. voilà حبيباتي، تبقوا على خير. كثروا لي شيرات partage، كثروا لي فرحوني، نبغيتهم كاع تفرحوني في هاد.